2A shot 4 take 1. معك. 5 4 3 2. وين بدي اقرب؟ 5 4 3 2. مرحبا يا جماعة، لا تواخذونا تأخرنا بالنوم. هيك ببساطة ما تواخذونا؟ صرنا ساعتين عم نستنى حضرتك وبالأخير ما تواخذونا؟ ايه ماشي، كمان أنا ما تواخذوني، ما فيني أكمل بروفا بهيك شو. زياد هو شوي، ياس هذا مو منطق، بدنا حل لهالقصة. العرض بعد كم يوم ولازم. يلا يا عم تعال، يلا العرض بعد كم يوم وشغلك ما تقدم 4. عد. 4 3 2. خذ يمينك هبة، يمينك. 4 3 2. بتعرفي هيك حلوة بس ناقصة. ناصر ماني ناقصتك هلا. طب ما عم يرد، ما فينا نعمل شيء غير انه ننطر، يعني مو معقول كمان ننطر ونطر ناصر. بركي هي مش هلا. روقينا. خلص. شو رأيك بعد 5 4 3 ثانية ثانية. 4 3 2. بتعرفي انك حلوة بس ناقصة. ناصر مو ناقصتك هلا. okay طب ما عم يرد وما فينا نعمل شيء غير انه ننطر، بعدين مو معقول ننطر ونحن معصبين هيك وموترين. طب بركي هي فترة هيك مشان نقطع ونحكي. روقينا. خلص رقت. حلو، بمناسبة الرقة، شو رأيك بعد البروفة هيك نطلع نعمل شي قرنة ونقعد ونشرب لنا كاسة، نروق ونحكي؟ ما بعرف هلا بشوف. المشكلة أنا مشوشة وحاسة حالي ضعيفة، ما بعرف أتصرف. ليك نحن كنا مرحبا يا جماعة، لا تواخذونا تأخرنا بالنوم. هيك ببساطة ما تواخذونا؟ صرنا ساعتين عم نستنى حضرتك وبالأخير بتقلي تأخرنا بالنومة؟ ماشي، أنا كمان ما تواخذوني، ما فيني أكمل بهيك جو. زياد روق شوي. ياس شو هالمنطق هذا؟ بدنا حل لهالقصة. العرض بعد كم يوم وأنت هيك كل يوم بتغيب وبتتأخر. إذا بتريد الشغل هون أبدا من أي شيء ثاني. ست فاطمة، أنا اعتذرت عن التأخير، بس في مجال تحكي معي بطريقة ألطف؟ حاضر، المرة الجاية بس تيجي بكير بحطك على راسي من فوق. تفضلوا شباب، البروفا بعد 5 دقايق، يلي عنده شيء يعمله. ما تواخذني أستاذ زياد الوحداني، رح أحضر حالي جاي.